قول. يلا. يا جماعة لو سمحتوا اعملوا لنا لايك وسبسكرايب. سبسكرايب فارق معايا جدا عشان ده مجنون، ده اتجنن خالص، ده جالي لحد هنا. فاعملوا لنا لايك وسبسكرايب ونوتيفيكيشن بيل وشير وكومنتس، اعملوا كل حاجة عشان ابتسم. صبح صبح يا مش فندي. صبح يا استاذ سمسم. انا ليه سامع صوتي؟ ما اعرفش. طيب تاني معلش. صبح صبح يا مش فندي. صبح يا استاذ سمسم. حلوه السمسم دي كده ايوه، فيها. انا بحاول اعمل لنا فكرتني تيمة، لما فثبت انت طريقة تقول بيها صبح وانا ثبت طريقة انا اقول بيها صبح، فدي بتفرق قوي. انت بتطلب مني حاجه صعبه قوي. ليه؟ انا ما بعرفش اعمل نفس الحاجه مرتين ابدا في حياتي. ولا انا بس هنعمل ايه؟ اكل العيش يا برنس. لا احنا نطلع كده بعبلنا ماشي خلاص. وهي زي ما تيجي. عبل واديله. لا انا هعبل عبله عشان كده انا جاي واديله. لك بالبيجامه. انا جرامبي. بالبيجامه يا جماعه بيجامة مفيش. جرامبي. انا كده جاي بطبيعتي من السرير ايوه. لمكنه القهوه للمكتب. البودكاست. عندك ايه بقى النهارده؟ اقول لك يا سيدي، انا معرفش انت عشت التجربة دي ولا لا، بس انا عايز اشاركك تجربة انا عشتها في فترة المراهقة بتاعتي. مش عارف بقى طفل ولا مراهق اللي هو ايه، تانية ابتدائي. ايه الهبل ده؟ تانية اعدادي، بداية القصيدة كفر يا معلم. الاستاذ مولود بالشنب. فترة المراهقة كده في تانية ابتدائي كده، اللهم صل على النبي، كده جموسة بتتكلم يا أستاذ، والله خشب و500 وكل حاجة، ونرجع جد أهو فترة مراهقتي اللي هي تانية ابتدائي برضو. والله مش قصدها، والمصحف ما قصدها. تاني اعدادي ممكن تانية يعني إعدادي. تاني اعدادي هو ده تي. اللي انا عايز اقولها حضرتك من ساعة ما ابتدينا، ان انا في فترة مراهقتي اللي هو تانية اعدادي تالتة اعدادي اولى ثانوي، اللي هي بداية الخنشرة قوي بقى، فاهم؟ ايوه اللي هو كان فيه شويه شعر كده اه، طالع مش عارف والتغيرات ايه. التغيرات اللي هي مخبطة وملطشة فيك من كل ناحية دي، وانت مش فاهمها لسه، وفي مجتمع بقى منغلق، فمش عارف تتكلم فيه مع حد ولا حد يكلمك فيها. تجربتي ايه بقى يا معلم؟ اهلي قرروا ان هم من اول الصيفية دي هقعد 3 صيفيات، لان هم عندهم المعارف اللي تخليني 3 صيفيات اروح اشتغل. اوكي. ودي حاجة مش ثقافة مش موجودة في مجتمعنا احنا المصري، ان انت ده حقيقه. عيل مراهق في تانية اعدادي تنزل تشتغل عند ناس. ده احنا ما نعرفش الكلام ده، بتاع الخواجات، ده بتاع الاجانب وبتاع. انا عندي اصحاب عندهم 42 سنه لسه ما بيشتغلوش مش اصلا. اصلا. مراهقين لسه في سن ال 42 في مش. تانية ابتدائي اه. فهل بقى انت عشت التجربة دي قبل كده، ان اهلك برضو اتهفوا في دماغهم كده وقرروا انه يقول لك انت تشتغل بقى وانت مراهق وبتاع؟ انت بتهزر. لا. ليه؟ بس انا فاكر ان انا الوحيد اللي اهله عملوا فيه كده يعني. انا ابويا وامي كانوا بيصحوا كل يوم الصبح، يعني اول حاجه يفكروا فيها كده يقعدوا يفطروا. هنعكنن على دين امه ازاي. كان ازاي نخلي حياه الواد ده جحيم. جحيم. والله هو كده. كانوا يعني. فاحنا مع بعض في الليلة دي. انت عارف. والله انا كان ممكن ابقى قاعد اللي هو في حالي، بقرا كتاب، مش عارف ايه، ومنسجم وبسمع مزيكا، تحس ان كده في مش ما تقوم تعمل حاجه. اه هم قعدتنا دي كانت بتعصبهم يا قوي. جماعه ما انا في الصيف يا جماعه مش انا مش. مم. انا في مم. الاجازه اللي هي بتاعت الاجازه. لا طبعا لا اشتغلت يا نهار ابيض. يا راجل، برافو. طب احنا يعني عدينا بالخبرات دي. انت عايز في الاول تقول انت اشتغلت ايه ولا انا ادخل عليك انا بالتقيله؟ ده خش انت بالتقيل، انا اشتغلت اصلي 3 4 حاجات ف اه انا اشتغلت اشتغلت نقاش. شغلانة واحدة يا راجل. نقاش. اه نقاش. والله. دهان ومعجون وصنفرة اه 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 اه, آه, تمام. آه, آه. طب احكي لي بقى. ابويا وامي كانوا بيبنوا بيت في كويس. مدينه من المدن الجديده. اوكي. فكان ابويا ساعتها كان على المعاش. فهو كان هو يعني ايه مدير المشروع كان ابويا. اوكي. المهم ان هو عشان يعني ما جابش بقى كونستراكشن كامباني تعمل الموضوع من الاول للاخر. هو كان بيدير المشروع. هو راجل مهندس، فهو ادار المشروع بنفسه.
بيجيب بقى العمال ويجيب مش عارف ايه، احنا دلوقتي محتاجين نعمل سباكه يجيب سباكين، محتاجين نعمل نقاشه يجيب نقاشين مش عارف ايه. فكان في صيف احنا كنا بننزل الاجازه، هو ده اللي كان بيعمله. وانا لا كان عندي اصحاب ولا كنت اعرف حد، وانا كنت غريب وبحب اقعد لوحدي ومش عارف ايه. فقال لك لا طب نشد وده وقاعد كده مبسوط بيتفرج على التلفزيون يسمع مزيكا مش عارف، ما ينفعش الكلام ده، لازم نعكنن عليه شويه. ايوه ايوه فكان بياخدني معاه ونروح الموقع. انت ما فيش، انت قاعد على طوب، ايوه. قاعد على طوب ما فيش حاجه ما يعني. وكان كان بيبقى واخدين معانا شنطه فيها مش عارف ترمس شاي ومش عارف زمزمية ميه وشويه سندوتشات مش عارف ايه ويلا بقى. فانا قاعد زهقان، فبشغل العمال مش عارف ايه، بلعب هنا ما اعرفش ايه. قال لك لا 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 مش هينفع الكلام ده. فراح مديني للرئيس بتاع النقاشين شغله معاك. وش خط لازق كده. اه يا معلم، لا احنا ما فيش عندنا، احنا عندنا كده الأسرة في نظام، في سيستم، في كده عسكرية قهرية خديوية. امم. فتعلمت النقاش وانا واشتغلت. عندي، وانا برضو وانا مراهق في تانية ابتدائي برضو. تانية ابتدائي دي هتقعد تجري ورايا لحد ما اموت. بس هي دي الشغلانه الوحيده اللي اشتغلتها وصيفيه واحده، او يعني فتره ان على ما لا ما تبنوا هو البيت. البيت ده هي شغلانة واحدة بس، البيت ده خد له بتاع على الأقل 3 4 صفات. اه اوكي. لان احنا ما كناش عايشين في مصر، فهو كل الكونستراكشن اكتيفيتيز كانت بتبقى في السمر بس. صيفيات. صفات دي يعني خصل. صفات دي يعني صفة في الشخص. تلات أرباع صيفيات، اه مش صفات، صح ولا إيه؟ اوكي. ولا إيه أنت إيه رأيك؟ انا قلت حيث ان المراهقه في تانية ابتدائي يبقى صفات بقى آه. يعني. طب ماشي حلو، ماشي ماشي. anyway، فهي يعني شغلانة واحدة في الآخر، صح؟ هي تلات أربع شغلانه واحده بس صيفيات استمرت كذا سنه. لا انا اتمرمطت يا برنس. انت ما انت في الاخر برضو، معلش نحطها في كونتكست كده، ان انت في الاخر ابوك شغلك في حاجه بتاعتكو. انت امم. وقفت مع الصناعيه وتحت رحمه الصناعيه وشغال وهو خالع ايده وما بيتدخلش، بس انت اشتغلت في حاجه بتاعتكو وهي نفس الشغلانه. لا انا قرروا بقى ان هم عندهم معارف في مصنع موبيليا، في ورشة نجارة، عندهم معارف او قرايب في سوبر ماركت، وعندهم معارف في شركة بترول. فانا مش عارف هم ده بلانهم، هم خططوها كده ولا هي جت معاهم بالصدفة اول انت كنت صيفية. تترقى. لان اول صيفيه انا اشتغلت صبي نجار على بنك نجاره، بروح نايس. كل يوم ريحتي خشب وهدومي كلها نشارة خشب وكده، واركب على المكنه مع الوسطى بتاعي، نروح نجيب الفول والطعميه والجبنه والعيش الله. وناكل على البنك وكده، واخد تيبس واطلع موبيليا للدور السادس من غير اسانسير عشان العماله ما تركبش الاسانسير، وبهدله بهدله. عايز دي كانت اول صيفيه. تاني صيفية قال لك لا نرقيه بقى شوية، روح اشتغل في السوبر ماركت بتاع قرايبنا. روح اشتغل قرايبنا فتحوا سوبر ماركت سبعة عشر برضو ما سنين يعني درجه الاهانه اقل شويه. الواد صمت كده وسلك الثلاث شهور، وكنت عامل مناحة مناحة في النجارة دي وطريقها طريق مروحي للمدرسة. طب اصحابي، طب البنات، طب لو انا حد بيعرفني انا هفضحكوا، هيشوفني باللبس المبهدل ده مش عارف ايه. مالكش دعوة، احنا مبسوطين وراضيين، نروح بس. جدعان. فرحت ادي اول صفايه. تاني صفايه بقول لك السوبر ماركت بتاع قرايبنا ده، فترقيت بقى بقيت موظف لابس كويس، بس معايا ورقه كده بعمل الواردات والصادرات وبتاع، لما تيجي عربيات النقل تورد المنتجات للسوبر ماركت انا في الانفنتوري في ورا بستلم. اوكي. ما بشيلش ولا احط، في عمال بتشيل وتحط، بس بقى اشوف بقى كام كرتونه بيض، كام كرتونه لبن، مش عارف ايه الناقص ايه اللي، واعمل لستة وبتاع وكلام من ده، وبشتغل مع زمايلي. ادي تاني صفايه. جت بقى تالت صفايه بقى الرقي بقى، التحضير للكارير في ترينيه في شركه بترول. دي كانت اولى ثانوي او تانية ثانوي، عشان كنت بقى خلاص ولا داخل لا. داخل جامعه بقى، فعشان تاخد انت خبره بقى في راجل. الحياه العمليه وفاهم.
اه، اه، وعندك لغات اكيد. وعندك لغة انجليزي، وعندك وبتاخد كمبيوتر. كمبيوتر في المدرسة، فيروح اه. بقى يتدرب شوية على الكمبيوتر اللي بيقولوا عليه الجديد ده اللي طالع، والحكاية اللي اسمها انترنت دي والمش اه، عارف ايه بدل ما والكلام تلعب ده. على الكمبيوتر تشتغل على اه الكمبيوتر. اه، واتفرج على حاجات مش ولا بد، شمال ويمين وبتاع، روح اشتغل وتريني. بس يا برنس، فهي دي بقى الثلاث صفيات اللي رحت انا اشتغلت فيهم، وجربت الحياة العملية وانا مراهق في تانية ابتدائي. طب احنا محتاجين نتكلم على، يعني محتاجين نتكلم على البعد النفسي، لانك انت برضو قلت حتة بتاعت المجتمع. وانا ما اعرفش اصحاب، يعني سواء الاصدقاء الكومن اللي ما بيننا او السوشيال نتورك بتاعتي في مصر، ما اعرفش كتير مروا التجربة زي التجربة بتاعتنا من الطبقة ديت انا من الطبقة الاجتماعية بتاعتنا ما اعرفش ولا واحد. اصلا. اللي كانوا يعني صيعوا وناصحين وقرش ومعاهم قرشين اهلهم شويه، كان يحدفوهم امريكا عشان ما يبهدلوهمش في مصر، والمعارف والبوابين والبتاع برضو عشان الايمج قدام الناس في مصر تفرق، كل حاجه تفرق قدام الناس شكلنا ايه. فكانوا يحدفوهم على امريكا او على اوروبا، لو عندهم خال ولا عم ولا خاله ولا عمه بتاع هناك، يحدفوهم كده شهر اتنين بتوع الصيف يشتغلوا هناك بقى، ويقبضوا كمان بقى بالاسترليني او بالدولار، فتبقى ايه فلوس عليها القيمه شويه، في مطعم برجر، محل بيتزا، مش عارف ايه الحاجات دي. بس البعد النفسي ليه شقين اللي معايا انا. البعد الاولاني المراهق اللي في اعدادي وثانوي، انا مش طايق اهلي وكارههم، ونفسي اولع فيهم بجاز، لانه امم. ازاي يعملوا في ابنهم كده، ازاي يعملوا فيا كده، ليه يعملوا فيا كده، هو انا عملت لهم ايه؟ ما هو انا ماشي في الجامعه، انا مش في الدراسه، انا مش فاشل يعني في المدرسه، فانا هموت. الشق التاني جه وانا اواخر العشرينات وبداية التلاتينات، لما الدنيا ابتدت تبقى غبية بقى، وبتغلس وبتناكف معاك وبتوديك وتجيبك. ولحد دلوقتي، انا دلوقتي شايف ان الناس دي عملت الصح، وانا كنت حمار طبعا. مش فاهم طبعا. اي حاجة، وانا مراهق ومتخلف عقليا، ان الناس دي عملت لي اكسبوجر للتفنس بتاعت الحياة in an environment تحميني ما تضرنيش برضو، لانه في الاخر انا اشتغلت عند معارف وقرايب، اكيد فلا اكيد. اتهنت ولا اتهزقت ولا بتاع فاهم، بس احتكيت بالحياة والواقع، وفهمت ان في كل ده وفي كل الحاجات دي، وانه ينفع تعمل كده وانه ما فيهاش حاجة. ده فرق معايا كتير لما كبرت في حياتي العملية لحد يومنا هذا. وانا كمان على فكره، انا ما اكدبش اكيد. عليك، انا ما كانش عندي رد الفعل اللي كان عندك. ما كنتش حاسس ان انا متقدر او متهان. بس برضو لان انا برضو ما كنتش اعرف حد. بس انا ثانيا برضو انا عندنا في البيت، يعني فكره اللي هو انت الناس شايفاك ازاي دي مزروعه جوانا. ده اللي غصبا شايف ده ده حاجة بره سيطرتك انت. ايوه. انا عاجبك يا ابن الناس، عاجبك مش عاجبك معلش حقك عليا، ربنا يوفقك، اتكل على الله مش. لا، ما هي دي كانت عند اهلي برضو، هم في الحاجات اللي تفضحهم هي دي اللي يفكروا فيها الناس، انما ان انا انزل اشتغل وبتاع، انا اللي كنت بقول كده وبفكر كده. انا بقول ان هم، ما هم كانوا كده، هم كانوا زي اهلك، بس هم يمكن نجحوا شوية اكتر ان هو يزرعوا الموضوع ده اوكي. احيانا too much. اه لان اوكي. انا عندي unhealthy disinterest. الناس شايفاني ازاي؟ لا خالص. ليه دي، هل انا شايف انها كويسه هيلثي يعني. مح... يعني محتاجة تتحجم شوية، لأن المجتمع في الآخر هو منظومة اجتماعية مترابطة، الناس فيها داخلة في بعضيها، فإنك أنت برضو إيه لازم تلبس اللي يعجب الناس. لا ما انا ده عمري برضو ما جزء من عملت كده. الثقافة بتاعتنا. لا لا، ولا بلبس اللي يعجب الناس، ولا بعمل، انا بعمل بوني تيل من وانا عندي 20 ولا 22 سنه، لما في مصر ما كانش في حد بيربط شعره غير البنات والستات في الشارع، فانا اللي لا، ما كنت أنا كده ما من أنا زمان. عارفك حبيبي اه ما أنا بالظبط. فانا ما- انا طول عمري عكس القطيع ومبسوط جدا ومكيف، فانا عشان كده بقول لك لا مش هيلثي، دي هيلثي جدا ومش ان هيلثي خالص، دي هايله. بس أنت عارف إن أنا بعمل ده دلوقتي مع الواد. اه ما هو لازم تعمل كده. انا الواد عندي لا حبيبي انت، في يوم في الاسبوع هتشتغل فيه، هتعمل فيه حاجه، وهنا طبعا مزرعه فانت عندك ايوه 50,000 حاجه تتعمل. برافو، ده صح، ده هايل هنا. هو العيال بقى هنا في هتلم امريكا. شويه
مش عارف داد ليفز، ولا هتساعدني في ان احنا نغسل العربية، ولا مش عارف، ولا هتساعد لورا في ان هي تنظف الحمام، هتعمل حاجة ايوه. هتشتغل. احنا بنعمل كده برضو مع العيال، وهم بيبقوا مبسوطين يطلعوا ينظفوا العربية، يشيلوا الورق من الباك يارد مش عارف ايه وهو اه. كده كده هنا في امريكا هي الثقافة دي انه موجودة عادية، دي ما فيهاش حاجة. احنا كنا بنتكلم ان دي ثقافة كانت غريبة علينا في مصر، وان انا وانت بالصدفة اهالينا عملوا كده، وقرروا ان هيشغلونا في الصيف عشان نشوف ونفهم ونعمل الدنيا ايه. وهي كان بقول لك هم 3 4 اجازات كده صيفيات كده في السريع، واتعلمنا منها كتير وفرقت معانا انا شايف ان هي ظبطت لي حاجات كتير قوي في حياتي، وخلتني اعرف اعدي واتعامل مع مواقف كتير كتير في الدنيا بسبب الخبرات، وان انا اتعمل فيا كده او عملت كده، لان انا مش شايف انها اتعمل فيا حاجه دلوقتي مش زمان، ان انا عملت كده في فتره المراهقه دي في مصر بس قول لي، بالفكر اتعلمت ده. ايه؟ اتعلمت ايه في النجارة؟ اتعلمت الزق بالغيره ازاي، لان طبعا انا كنت نايس. حلوف فكانوا بيدوني تقولش كده. الكلام فاضي يعني قلت- هم وقفوني مع اشطر اسطى في الورشه. اوكي. فانا كانت الدنيا لطيفه لان بعرف اتعلم منه، فبفهم حاجات اعملها اركبها ازاي، تغري ايه، تفتح ازاي، تقيس ازاي، تعلم ازاي عشان اخد الخشب ده كله اوديه للمنشار الكهرباء. ده صنايعي تاني واقف على منشار كهرباء، اروح له بالعلامات واتاكد انه بيقصها مظبوط زي ما الوسطى بتاعي طالب، واقف اعملها واخلصها واخدها ارجعها للوسطى بقى نركبها مع بعض يدا بيد كده. فلا اتعلمت انت عارف واتبسطت الحقيقه. انت عارف ان دي حاجة انا نفسي اتعلمها. هي شغلانه لطيفه على فكره، يعني هي عامله زي الارت برضو كده، لان اللي بيفهم مش موتور زي هي انا بالنسبة ارت. لي، هي مش زي، هي ارت. هي اه ارت. فهي لطيفه جدا. طب انا اقول لك حاجة على موضوع النجارة ده. اصل النجارة ده بالنسبة لي برضو حكاية. كان عندكم في مصر فكرة النجار بتاع العيلة؟ اه اللي هو كان كذا واحد ما كمان. اكيد. احنا كان عندنا في لوست عبده، الله يرحمه. امم. لوست عبده ده كان يعني هو ماسك العيلة بتاعتنا. وهو كان عنده ورشة كبيرة وكان شاطر. مطبخ يعمل، مش عارف سفرة يعمل، ما اعرفش ايه يعمل، يعني هو كان بيعمل كل حاجة وبيعمل حاجات حلوة. كويس، مظبوطه. طبعا العيب بتاع الموضوع ده انك انت لو رحت في بيت امي او بيت اختي او بيت خالتي او بيت حماتها او بيت مش عارف ايه، هتلاقي ان في كده ايه، حاجات في كلها شبه بصمة. بعض في بصمة معينة اللي هو بصمة لص بصمة عبده. لوست عبد الله يرحمه. فانا كبرت واستقليت بحياتي وعايش لوحدي، وابتدى يبقى عندي احتياجات لحاجات تتعمل. انا ولوست عبده، اللي هو يعني لوست عبده بقى ده كان راجل كبير، كان في الستينات. بس هو كان راجل نجار شيك، ده كان بيركب عربيه مرسيدس. يعني كل النجارين كانوا بيركبوا عربيات مرسيدس. فعلا انا ما اعرفش. انا لوست عبده كان بيجي، كنا بنقعد سوا نحشش ونسكر. والله. لا يا راجل. والله. ده صاحب مزاج كمان وسط عبده ده. كان صاحب مزاج. الله. وبقى في الاخر، لان هو كان بيعمل لي حاجات في الشقه عندي، كان يبقى قاعد معايا واحنا سهرانين ايوه وبتبصوا. اللي بص، القعدات بتاعتنا والاسعار اللي انا بديها لك، لمك ولا اختك ولا مش عارف ايه يعرفوا يسمعوا عنها. يا راجل. عشان دي، اه والله العظيم. شربات. واكتشفت ان هو كان مستهيفهم اصلا. يعني انت اللي طلعت قيمة في العيلة كلها، ايوه انت اللي علمت معاه. ما احنا خلاص، احنا كنا ايوه بنقعد ايوه ايوه ايوه. بره الموضوع. اصل انا في الاخر انا كنت برضو مخي طاقه. انا ما كنتش بروح اقول له انا عايز سفره ولا مش عارف ايه. يعني انا احد المشاريع، انا كنت عايز اعمل كلادنج لحته الحته كده في الشقه عندي. فانا ما كانش عاجبني الزوايا الحاده بتاعت الحيطه. فانا كان احد الحاجات اللي طلبتها منه ان انا كنت عايز اعمل كلادنج على الحيطه بتاعت المطبخ، وتروح لفه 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 وطالعه بار.
اوه، انت بتطلب منه كمان حاجات غريبة عن المجتمع المصري والذوق المصري عامة. فهو كان بالنسبه له مره اوف. تانية كنت عايز اعمل كافي تيبل، فالكافي تيبل ديت انا كنت عايز اعملها يعني كده سيرياليستيك ديزاين يجيب على جيتار. ايوه وبعد كده قلت له عايزك تحرق لي الاطراف بتاعتها، فكنا ايوه، في كلها بنقعد افكار بقى. طاقة بالنسبة للمصريين وبالنسبة للنجار كمان، بيعمل قيمة وبتاع. فهو كان بيتبسط جدا ان ايوه احنا بقى احنا لازم نقعد ونمسك بقى ورقه وقلم ونبتدي نسكتش، لان انا بجيبه واقول له عايزين، انا عندي الفكره دي يا اه عبد. ايوه اه طب تعالى ونقعد ايوه ويحاول ايوه ايوه. ويجتهد، ويروح له الورشة عشان اشوف اذا كان الموضوع ماشي في الاتجاه السليم ولا لا. ما كانش فيه بقى سمارت فونز وفوتوز والكلام ده كله. واوتوكاد والكلام ده، مفيش الكلام ده. لا، وهو فكانت كان بيحس بالكرياتيفيتي بتاعته، يعني هو جدا بيحس برضو ان عنده الحتة الإبداعية بتطلع معاك وبيشغل جدا. دماغه، وبتتحداه في حاجات، فعايز يعملها مظبوط ويطلع بيها صح، فاهم. ايوه ايوه، انا فاهم كويس جدا، بتلاقيه عشان كده انت دخلت دماغه. بدل اللي مش عارف ايه اللي هو اتعمل 5 مرات ل5 بيوت لنفس العيلة ايوه ايوه ايوه، حلوة جدا طبعا، لعيب او مختلف. بعد كده تلاقيهم بينافسوا على بعض في الاخر، لان مش عارف يعني ايه. تروح لمحمد، فتلاقي نفس السفرة اللي عند احمد، فيقول لك اه ما هو انا اللي عملتها في الاول الاول. هو خدها ف... مني، ف... كانت خيابة دي، وبعد كده تروح عند فبعد كده تروح عند سمير، تقول لسمير ايه الحق ده احمد سرق الفكره بتاعت السفره بتاعت محمد. لا ما انا اصلا عاملها قبل محمد، فيطلع ان الفكره اصلا بتاعت سمير مش بتاعت محمد. بعد كده تروح اللي مش عارف لعبد الوهاب فيعني يا جماعه لا ايوه. خلينا نطلع، خلينا نفكر في حاجه مختلفه، مش لازم هي نفس الاسطمبه نكررها لا خمسين لا ألف لا لا مرة. لا لا، مش كل الناس بتعمل كده برنس. التفكير بره الصندوق ده قليل خطر قوي اللي الناس بتعمله، خطر جدا طبعا طبعا. خطر ما طبعا. ينفعش. لا، ما اقعد جوه ياكلش. الصندوق. ما ياكلش معانا نقعد في الصندوق ونفكر زي ما كل الناس بتفكر، يعني انت هتخترع العجلة يا عم، ليه ما نعمل ذوق مختلف؟ ايه المشكلة يعني؟ لا لا، ما ياكلش الكلام ده معانا. انت عارف ان انا مخي طائق، فانا مازال عندي حلم بصراحه كلنا. ان اروح ورشه نجاره، يعني اخد الاساسيات بس. انا ادوني الاساسيات وهتلاقوني بعد هنطلق انا كده على طول. هنطلق. ما ممكن انت بقى لما تيجي يا مان تعلمني كام حاجه. لا، اعلمك ايه وانت فاكر ان انا فاكر اي حاجة بقى؟ لا، نروح ناخد كلاسات انا وانت مع بعض كده، اسبوع 10 ايام، حاجة مكثفة، ونخش نكسر. نكسر واي نوت. نخش نكسر والله في انا كل بحب قوي الحاجات الخشب دي. ونظبط. والله الحاجات دي بتبقى جميله جدا. ايوه ايوه والخواجات فظاع في الموضوع ده. ايوه، دي بتبقى هوبيز، دي هوايات عند الناس بره، بتعمل حاجات شغل بايديها يدوي، خشب وحاجات كده طبعا. بص يا معلم، انا شايف ان التجربه اللي احنا مرينا بيها دي كانت تجربه جميله، جدا تجربه عظيمه، جدا طبعا. وانا ممتن بصراحه جدا. وانا ممنون جدا برضو. كل حاجه انا اتعلمتها ما كنت شايف ان اصحابي ما بيعملوهاش دلوقتي. ان هايندسايت انا ان انا بعرف اخد بالي من نفسي. شويه سباكه بعرف اعملها، محتاج اعمل اصلا شويه نقاشه بعد التكسير اللي عمله. انا هعملها، هنزل النهارده هجيب العده انا والدوت. بعرف اطبخ، بعرف مش عارف ايه. تحس كده انك انت انسان متكامل. ايوه، تعرف تمشي حالك في اي ظروف وتحت اي ضغط، عشان انت لازم تتعامل وتكمل وتمشي حالك عشان الدنيا تبقى وردي. وصبح الصلاة على صبح يا الصلاة. برنس. صلاة على الصلاة.